خلوني اقول ليه انا شايف ان الفيجوال لين ديلي مانجمنت سيستم هي الطريقه اللي مضمونه لتحقيق نتائج ماليه حقيقيه في تطوير اداء البيزنس وفي تطوير اداء الشركات، تطوير اداء العمليات في البيزنس او في الشركات. نتائج كبيره ومستقره ومؤثره بالفعل في النتائج الماليه للبيزنس. احنا في الحقيقه على مدى ال 23 سنه اللي فاتوا من بعد سنه 2000 واحنا ابتدينا نطبق اللين 6 سيجما تولز، نستخدم اللين 6 سيجما تولز في شركاتنا ومؤسساتنا لتطوير اداء العمليات، سواء عن طريق مهندسينا اللي اخذوا تدريب على اللين 6 سيجما تولز، بلاك بيلتس وجرين بيلتس وغيره من البيلتس، او عن طريق استشاريين تعاقدنا معاهم علشان يطوروا اداء عملياتنا، يزودوا الانتاجيه ويقللوا التكلفه ويحسنوا جوده المنتج ويزودوا رضا العملاء بتوعنا باستخدام اللين 6 سيجما تولز. على مدى ال 23 سنه اللي فاتوا احنا مهندسينا واستشاريينا بيعملوا مشاريع بالفعل باستخدام اللين 6 سيجما تولز، لكن في الحقيقه احنا مش شايفين لده اي مردود حقيقي على ارض الواقع في تطوير اداء الشركه، في تطوير اداء البيزنس. مش شايفين لده اي مردود مالي باين وواضح وصريح في تطوير اداء البيزنس. خلينا صراحه يا جماعه مع بعض، احنا مش شايفين اي تطوير حقيقي على ارض الواقع ملموس ومقدر بالفلوس في النتائج الماليه في النهايه للشركه. وده ليه؟ لان الحقيقه النتائج اللي بتتحقق من البروجكتس باستخدام اللين 6 سيجما تولز، سواء كانت زياده في الانتاجيه او تقليل في التكلفه او تحسين في جوده المنتج او زياده كفاءه التوريد او غيره، النتائج دي doesn't stick. يعني ايه النتائج doesn't stick؟ يعني النتائج دي غير مستقره. غير مستقره يعني بتتلاشى بعد فتره قصيره من البروجكت اللي اتعمل. يعني بنعمل بروجكت او كايزن ايفنت لتطوير الاداء في اي بروسيس من البروسيس، لكن وبتحقق نتائج. يعني البروجكتس دي بتحقق نتائج كويسه وممتازه في تطوير الاداء في اي بعد من ابعاد الاداء، سواء كانت انتاجيه او تقليل تكلفه او تحسين جوده او غيره. وبعدين بعد ما بنحقق هذه النتائج بعد فتره قصيره جدا، اسبوع او 2، بتتلاشى هذه النتائج ونيجي مره تانية علشان نعمل امبروفمنت في البروسيس، فنبتدي نعمل فيها بروجكت او كايزن ايفنت، فبنبتدي تاني من الصفر وهكذا. فما فيش النتائج اللي بتتحقق نتائج غير مستقره، غير تراكميه، ما بنبنيش عليها خطوه بعد خطوه علشان نقدر نحقق نتائج بالفعل تاثر في النتائج الماليه للشركه. الحقيقه كل المهندسين اللي اتدربوا على اللين 6 سيجما وخدوا بيلتس في اللين 6 سيجما، وكل الاستشاريين اللي احنا اتعاقدنا معاهم علشان نطور اداء عملياتنا باستخدام اللين 6 سيجما تولز، بيشتغلوا فيري هارد. انا ما بتهمش المهندسين ولا الكونسلتنتس، في الحقيقه لا، هم بيشتغلوا فيري هارد في تطوير اداء العمليات وبيعملوا بروجكتس، يمكن بروجكت وكايزن ايفنت كل اسبوع في عملياتنا في البروسيس المختلفه في عملياتنا لتطوير اداء البروسيس، وبالفعل بيطبقوا التولز دي وبيحققوا نتائج بالفعل على ارض الواقع في تطوير اداء البروسيس في كل مره بيعملوا فيها بروجكت او كايزن ايفنت. امال ليه ما بيبانش لكل الامبروفمنت انيشيتيفز دي اثر على البوتوم لاين وما بنلاقيش تحسن واضح في النهايه في النتائج الماليه للشركه؟ ده اللي هنشوفه في الحلقه اللي جايه. تابعنا علشان تقدر تشوف كل الحلقات اللي جايه. اشترك في القناه على اليوتيوب، قناه People Centered Excellence على اليوتيوب، واشترك تابع صفحه People Centered Excellence على لينكد ان بيج، واشوفكم في الحلقه اللي جايه.